بس لا تضحكني، خلي احكي لان انا من اشوفك شوية. ها، اي. تضحك؟ اي والله ما اقدر، ما أتحمل. خلي شوية تروح الضحك، يلا. حبيبي غالي. هلا هلا مين. هلا. استاذ حبيبي، هاي مقاريد الله اللي يروحون للمستشفيات. إيه. يعني مثلا ابو الرنين يقول لهم شهرين يلا نروح كمسارة اي يشهد الله بذلك. فاتمنى من جنابك رسالة لوزارة الصحة انه خلي يحترموا بالمستشفيات اللي مدينة الصدر، يعني يكون يا ريت المواطن يكون نروح يشوف خدمات، يشوف مثلا ماكو تاجيل. ابو من؟ ابو عباس. ابو عباس المحترم، حبيبي الغالي، يعني هو ابو عباس المحترم يسال وزير الصحة اذا مريض الدكتور يريد يشيك حالته خلال اسبوع 10 ايام المفروض يوقف على حالته لان راح يموت. شلون ابو الرنين يقول له تعال بعد شهرين؟ يعني غير تفهمنا ياخذ رنين بالفتحة الخامسة؟ لا. أوه. لا غير نسال وزير الصحة. هو ابوي. لا. يعني باوع انت حتى الابو ميته من الضحكة، بعد شو تريد؟ هلا. الله يحفظك.